دعاء قنوت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك اللهم إنا نستعينك اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونستغفرك ونؤمن بك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونشكرك ولا نكفرك ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك ونخلع ونترك من يفجرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي اللهم إياك نعبد ولك نصلي اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونسجد وإليك نسعى ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونحفد ونرجو رحمتك ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ونخشى عذابك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق إن عذابك بالكفار ملحق إن عذابك بالكفار ملحق بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق
إن عذابك بالكفار ملحق إن عذابك بالكفار ملحق